Jamais سقسيت روحك علاش les cafétérias تاع صحاب الدراهم ما يديروش les matchs؟ ما كاش العياط والناس اللي تتضارب، علاش؟ Parce que les matchs مخدومين للناس اللي يشريو القهوة ب 5000. Est-ce que في بالك اللي يشري القهوة ب 100 عنده الوقت يتفرج les matchs؟ Bien sûr que لا، parce que الانسان اللي تكون عنده استطاعه انه يشري قهوة ب 100 اللي هي fois 30 ال prix تاعها في القهوة ال normale اللي الناس تتفرج فيها الماتش، ثاني هذا المبلغ يعتبر journée تاع انسان يخدم 10 سوايع في النهار. Jamais حسيت بلي كي تشري قهوة ب 100 اللي هي 100,000 بلي حشوها لك وانت تشوف كي داندو. خاوتي، رانا 2026. حبيت نعرف عفسة عامية في راسي depuis longtemps، وعلاش جميع، enfin 90%، 99% يديروا هذا ال contenu تاع موسيقى زعما قاتله ستيغماتيه وكاريزماكيتيه، وزعما يحطوا يبداو يزيروا في روحهم، يهضروا هضره هكذا زعما عقلية ويشدوا ميكرو، ولا زعما يديروا بودكاست زعما بالخشونيه. هضره تاعهم ما عندها حتى معنى، شغل هضره تعجب غير غرباء الاطوار. موصوميل والبالون شو التخليطه يا اخو. القهوة مجرد مشروب ما عنده حتى علاقة بالثقافة ولا النرجسية ولا القوة الكوسميكية، ما عنده حتى معنى، شغل مشروب هكذايا. وقهوة تاع حومة تقدر تصيب فيها كاع انواع العباد، ما عندهاش علاقة ب 3000، 4000 ولا 5000. تقدر صباح ربي تدخل قهوة maçon يقصر مع حومه، طبيب وانتيك، وقهوة تجمعنا احنا رجال ونقصروا ونضربوا الميفا كيف كيف ونشوفوا les matchs كيف كيف، وكي ماركيو نوضوا ونفرحوا ونتسالموا، ingénieur مع طبيب مع maçon مع اللي محبس قرايه، عادي شريكي، parce que هذا ال ballon c'est une passion تجمعنا كاع، ما عندهاش علاقة. هبك انتم تحبوا تزيروا روحكم هكذا، شغل Air Max 38، تزيروا روحكم هكذا وتبداو انتم تشوفوا الماتش راكم تضيعوا في حياتكم. نتايا واش ماكش تنوض تدوش الصباح بالماء بارد وتاكل سبع حبات بيض وتضرب سبع les pompes وترقد على 7 العشيه. واش تحبوا شغل تابليكيو هاد العقلية زعما الكاريزما، لازم كي تهضر معاك مرة تضربها ب gauche parce que انت كاريزما وسيغمير، انت سيغمير حبيبي. Au lieu ما يلعبوها تشري قهوة بميو، خبي وطمي ميو ميو ميو، شري ميكرو انتيك تحكي بيه، parce que ال micro تشغل تحكي داخل طاسه، شغل في l'aquarium تحت المخدة. ايو باباتي، اقسم بالله يا اخو والله ريحوا ما تمدوا عقلية تاع تيري برك هكذا باش ديروا contenu زعما نتوما ستيغما. هضروا هضره في المعقول، وما مدوا نصائح المساغر، هضروا هضره في المعقول، ما تيريوش برك، ريحوا. قال له سما دي شوف الماتش في ستادي، صحاب ال ticket عندهم دراهم، صحاب ال ticket يطلعوا يشوفوا في الماتش، سما يطلع يشوف الماتش في الانجليز وكذا ويضيع في حياته، ما parce que ما جاش ريح معاك سيدي يحيى وشربتو قهوة بميو ياك. خامة ما عايشين، ربي يعاونكم خاوتي.